أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. في وجه الغواية إلى الرحمن يممنا المطايا بهدي الله نبلغ خير غاية بهدي الله نبلغ خير غاية. كتاب الله منهل كل ضامن ومورد من تعطش للهداية وسنة أحمد مسك الختام سراج النور من جمع المزايا هما النبعان الصافيان لذي البرايا هما الأصلان الثابتان هما الكفايا هما المصباح في ظلم الخطايا تزود منهما تنل العطايا تزود منهما تنل العطايا وتؤتى من معين الحق حكمة وتحيا بالجميل من السجايا وتملك في بيان الحق حجة تزودك المنافع والوصايا هما عن خوض ثرثرة الملاهي وعن لهو الحديث لك الكفاية هما الأصلان منهجنا وإنا عليه من الحياة إلى